هلا حبيت افرجيكم انا ورايح على الطريق شلون مناظر. شوفوا ما شاء الله اليوم شمس بس برد سليماني، برد كتير. هلا رايحين على البيت، شايفين شلون مشيت مشوة طويلة طويلة من هنيك، من اخرة الشارع، من اولة الشارع لرحت لهنيك لاخرته للشارع. عملت طويلة طويلة مشيت والله. لسه بدي اروح على البيت يا حبيبي. هذا هو. هلا بس اروح على البيت بفرجيكم شلون شكله جبته. خليكم معنا. انا توقفت الجمال. اسمع اسمع، شوفوا طبعا العالم كيف محتفل. ان شاء الله سنة خير علينا وعليكم، احنا ب 2026 ان شاء الله العمر كله. رايحين نصلي نصلي. شوفوا ما شاء الله يا متابعين، هاي في واحة عم تطفي حمام بالشارع، ما شاء الله حلوين. وانا حتى عندي بالبيت حمام مربيه انا. والله بس رحت على البيت بفرجيكم اياهم كمان. طبعا هلا وصلنا على البيت. امي بالاول كانت تطلعني من البيت لانه حرام وما حرام. طبعا هلا امي بالزور فوتتني على البيت. اسالوا فلك، بس كمان طلع ما قلعتني من البيت يا فلك. نحن جبنا بس جاتو، ما جبنا هدايا لانه جبنا جاتو وقلعتني من البيت. معناتها اجيب هدايا وما هدايا، ايش كانت بتسوي فينا؟ فالحمد لله عملنا هيك وقت. فامبارح ما عملنا يعني راس السنة، نحن لانه مسلمين الحمد لله ما بنحتفل براس السنة، راس السنة للكفار الحمد لله نحن ما بنحتفل. طبعا هلا بدنا نشغل الشمعة وبالزور لرضينا امي، وعملنا جاتو متواضع هيك. هلا بدنا نشغل وفلك بدها تنفخ محل امي لانه امي ما طالعة. فلك بدها تنفخ وطفي الضوء صبري. شكرا شكرا. تعال صبري، تمنى امنية عن امك صبري. من فوق صبري، شغل الضوء صبري. أبو. بس شوف شوف شوف.